أصعب شغل بمرق فيها هي بس يجي يطفيها. لك أصعب شغل بمرق فيها هي بس يجي يطفيها. وليلتي ارجع كفيها عم غني لها معين. صارت قصة طبيعية تفضى معي البطارية. المروحة تطفي يومي وافرش على البلاكين. تيار عم بيضل مقطوع من دون انذار سعره طالع طلوع. تيار عم بيضل مقطوع من دون انذار سعره طالع طلوع. صرنا بالوحدة وعشرين عالبهدلة عايشين بالشخت ولدقني. راحت لا طيب قوم اطلع على البلكون.